أنه كما أنجز في المستوى الديمقراطي نظاما سياسيا ديمقراطيا في ظل. وصل هذا البرلماني لأعلى المراتب في تونس بعد ثورة 2011، وأثار الكثير من الجدل بسبب ثرائه الفاحش. ترى من هو ومن أين اكتسب كل هذه الأموال؟ راشد الخريجي هو الاسم الحقيقي لراشد الغنوشي، رئيس مجلس النواب التونسي. ولد عام 1941 بمدينة الحامة بولاية قابس التونسية. ينتمي لعائلة متواضعة تعمل في الزراعة. اهتم والده بتعليمه في المرحلة الثانوية، وسافر لعدة دول عربية لإكمال تعليمه الجامعي، وحصل على الإجازة في الفلسفة من جامعة دمشق عام 1968، وسافر باريس لفترة قصيرة ليعود إلى تونس في نهاية الستينيات ويعمل أستاذاً للفلسفة في المدارس الثانوية. ولكن فور عودته اكتشف الغنوشي تطبيق النهج العلماني بالبلاد الذي يمنح المرأة حقوقاً متميزة في الوطن العربي ومنع تعدد الزوجات. وهنا بدأ نشاطه الدعوي نتيجة انتماءاته الإسلامية، ما أثار قلق السلطات في ذلك الوقت، حتى حكم عليه بالسجن عدة مرات بسبب اتهامات بالتورط في أعمال إرهابية من قبل السلطات التونسية. في عام 1989 غادر الغنوشي تونس متجها إلى لندن، وظل هناك حتى اندلاع ثورة 2011، ثم عاد للبلاد على أمل الوصول للسلطة. وبالفعل بدأ في محو كل أثر للتطرف الإسلامي في خطاباته، وبدأ يقدم نفسه على أنه معتدل ويقود حزبا مشابها لحزب العدالة والتنمية بتركيا. ومع تصاعد الأحداث في تونس استطاع أن يتقلد منصب رئيس مجلس نواب الشعب، كما ازدادت زياراته للخارج بعد فوز حركته بالانتخابات التشريعية. وظل الغنوشي بمنصبه حتى 28 من شهر يوليو الماضي، عندما فتح التحقيق بسبب شكاية تقدم بها حزب التيار الديمقراطي ل3 أحزاب، من بينها حزب النهضة، للاشتباه في تلقي الأحزاب أموالا أجنبية خلال الحملة الانتخابية عام 2019. وأقدم الرئيس التونسي على عزل رئيس الحكومة وتعليق البرلمان ورفع الحصانة عن أعضائه لحين الفصل في التحقيقات، وسيتضمن فتح ملف الغنوشي المشبوه، ما دفع التونسيين لمبادرة من أين لك هذا الإلكترونية، وذلك للكشف عن مصادر ثروة الغنوشي التي بلغت $1 مليار أمريكي، أي 2700 مليار دينار تونسي. وتنوعت ثروته في شكل ودائع في بنوك سويسرا، بالإضافة إلى حصص في شركات خارج تونس، من بينها 3 شركات في فرنسا. كما ذكرت صحيفة الأنوار التونسية أن الوساطة في تهريب الأسلحة إلى ليبيا وتجارة جوازات السفر هي من أهم مصادر ثروته التي كان يديرها أقاربه وصهره، مكنته من عمولات بلغت $30 مليون أمريكي. شاركنا برأيك، من أين حصل الغنوشي على هذا الثراء الفاحش؟